Alors السلام عليكم، c'est encore moi. انا في الباب ديال، حاشاكم حاشاكم، ضمان اجتماعي. من 12 ونص وانا كنستنى. هادي شوف السوايع، 3 سوايع هادي عليا وانا كنتسنى باش ندفع واحد الورقه. ما يعطيك حتى واحد اصلا شي معلومة من غير ما تشبر الفيله. حتى كتشبر فيله وتشبر الورقة وتبقى جالسة 3 و4 سوايع حتى يسواد لك ويرواد لك، عاد ديك الساعة كيقول لك لا، هذه ماشي هنايا، او لا، هاد الورقة ماشي هنايا، ولا شي حاجة بحال هكا. Simple information، واحد الطباخه الحمام عاملينها في الباب de la réception، كتعامل الناس كبارين بحال الحيوانات. راه الضمان الاجتماعي راه كيجيو الناس ما قاريينش، راه كيجيو الناس من البوادي، راه الناس كبار، الله يحسن العوان، كيعاملوهم بحال الحيوانات، لا بال sécurité ولا ملي جالسة في la réception. وعاد الفوق ملي كنشبروا النوبة كيبداو يدخلوا بنادم اللي كيعرف الاخر، كيدخل من البيرو اللور. مالنا حنا على هذا الشيء؟ حنا عمرنا ما غنتقدموا في هذه البلاد. والله العظيم الا كتخلوا الواحد يخرج من الشعور ديالو نهائيا. اش من بلاد هذه اللي نجلس انا 3 السوايع جالسة في الضمان الاجتماعي كنتسنى 3 ديال السوايع؟ اش من بلاد هذه؟ الله يخليها سلعه.